السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هازو الفلاون بونسوار ولا بونجور مسيو دام. جيسبر راكم ملاح، الحمد لله. دونك بيان سور فيديو غاشي كاع راهو يعيط. ماكرون قال كلمة صباح في ظليمة الور الناس كاع خرجوا قال كيفاش ما تريبونديوش، وراهم الابواق نتاع الدولة يا اخي انتم وطنيين وعلاش ما لي زافير كيما هادو لازم تكون عندك لاماش لونغ، تسمى لاماش هذيك تاع الديناميت كي تشعلها كان تكون قصيره كور ترشح تكسبلوزي، فهمت؟ بصح كي تكون طويله تمشي بعقلها بعقلها. انسان في السياسه ما راكش تلعب، ستادير السياسه سورتو كي تجي تهضر في الفيسبوك ولا اليوتيوب وتهضر للناس وتعطيهم وجهه نظر، لازم تكون وجهه نظر فيها تفكير، فيها ما يكونش فيها هذاك الغوغاء والعياط هذاك والتحريض. بون كاين ناس سي نورمال كيما رشاد كيما انور مالك كيما بزاف ناس هادو اللي يقول لك زعما صحاب الحراك، اللي يقول لك صحاب الحراك باسكو الحراك خلاص اللي حابين يقارديوها تو بريت، اللي ماشي هما داروه حبوا يقارديوه، اللي داروه هما اللي حبسوه. ستادير تما خرجوا كاع واللي بيان سور الحركه سي نورمال يصفقوا على ماكرون، يقول لك هاو هانا ماكرون اللي حنا قدرنا وكدا، والطيارات يجوزوا على الجيري وكدا، وسب الجزائر وسب الرئيس تبون وقال له كدا وقال له كدا. داروا حاله جيش طابي الهضره تاعو فيديو مختار فيديو راشي. الانسان يكون كالم، يكون عنده سون فروا، يكون كالم، يشوف يخلي الوقت. علاش تخلي الوقت كيما دوكا؟ انا علاش حتى اليوم بثت الفيديو هذه باش نشوف كال سون لي رياكسيون، ماشي تاع هاد الناس الغوغاء هادو، لا لي رياكسيون تاع لي بوليتيسيان سورتو في فرنسا، سورتو فرنسا هذاك اللي يهم. باسكو فرنسا رانا كيما يقول لك راهم لابروش ديليكسيون بريزيدونسيال تري تري امبورطونت بور لا فرنسا، باسكو مارين لو بان راح ديها لهم الخطره هذه. ماكرون راهو كيما يقول لك سور لا سيلات، ماكرون لو بيلون تاعو راهو نوار. ستادير هاد الهضره اللي هضرها وهاد الشيء هذا سي الكتورال بلوس كوتر شوز، بصح كوم سي با ان بوليتيسيان موش سياسي هو، هنايا غلط في هضره ولا مو كاع لي فرونسي، لي فرونسي داروا عليه قالوا كيفاش تهضر هكذا بريزيدون ما يهضرش هكذا. تقول الجزائر ما عندهاش تاريخ، تقول النظام العسكري يحكم في تبون، تبون ما عنده حتى حاجه. بون حنا هادوما كيما يقولوا يقول على روحه، باسكو علاش استعمار فرنسي هذايا، ولا كيما يقول كيما جات الحركه يقول مستعرب بالحركه، هادو كاع سي دي تروك الكتورال باش يدي لي زيليكتور، يدي من الحركه، يدي من ليميغراسيون دوب سيتويانتي اللي كرهوا البوفوار تاع الجيري، يساند الحراك باش الناس اللي دوب سيتويانتي هذوك يفوتيو عليه، يقول لك راه يساندنا، فهمت كيفاش؟ وهو حصل روحه بروحه. الور لو بيلون تاع ماكرون بلوس علاش راهو غايضوا الحال على الجزائر، ستادير يقول لك بلي ستاني طافابل، ما يقدرش يكون اني طافاب ويخرجك من لافريك ماشي من المالي، يخرجك من لافريك. المالي راهم جايين الروس، ستادير سي لو مالي اللي عيط لهم باش يجوا. الور هما ضربوا 7 سنين حرب، خرجوا يديهم فوق راسهم. لو بيلون تاعهم سا كومونسي بار ساركوزي، ومن بعد هولوند هو اللي صدم، بدات في ليبيا، من ليبيا هذوك الارهابيين والسلاح دخلوهم المالي باش يطربقوا الجيري. الجيريون ايتي انتيليجون، طبعناهم المالي، روحوا ضربوا. درت لكم عليها فيديو جا اون 2013 كي صارت، ودانييرمون عاود فكرتكم فيها باللي لا فرونس خرجوا يدوهم فوق راسهم خاسرين من المالي، وكرهوهم كاع لي زافريكان. ستادير هاد لاكار هادي خسرها ماكرون، لا بيردو ما عرفش ياخذ لا بون ديسيزيون، والجيري هما اللي خداو لا بون ديسيزيون. تقول لي خلاو الطائرات يجوزوا ولا لا، وكنتوا تقولوا ما كاش من هذوك كاين منها، نو حنا ما قلنا والو، سي جون افريك هو اللي قال، حنا جبنا لانفورماسيون من عند جون افريك. هاد لو سوجي كامل هدايا في بليزيور فيديو راح نديرهم ماشي وحده، باسكو فيها بزاف لي سوجي. الانترفونسيون في المالي هذه فيديو وحدها، ندير لكم شكون هما الانترفونسيون، وعلاش الانترفونسيون، كيفاش صارت الانترفونسيون، كيل سون لي ريزولطا تاع الانترفونسيون، وشكون اللي خرج منها غانيون، اسكو لا فرنسا ولا الجيري، بغض النظر خلاهم يجوزوا ولا ما خلاهمش يجوزوا. هكذايا هذه ستين فيديو سبيسيال وحده راح نديرها اليوم. نعطيكم كما يقولوا
الخلاصه كامل وشنو هما لي ريزولتا تاع هاد لي بارول اللي قالهم الزلقه هذه اللي زلق بها ماكرون اللي يهلك روحو. دونك هو ديجا يلي عنده ان بيلون نوار، ان بيلون نيجاتيف سور توت لاني، توت لاني اون طونك بريزيدون. ما تنساوش بلي هو سي لو بريزيدون تاع لي بونكيي، سي لو بريزيدون تاع لا ناد، نوريها لكم نثبتها لكم هكذا، ناسيونال اون فور ديموكراسي تاع لا فونداسيون سان سيمون، هكذا تاع لي بونكيي تاع روكفيلر. C'est pas un président élu par le peuple كيما يحب يقول هو، باسكو لو بوبل تاعو صافي 3 ans ما في الزنقه لي جيلي جون. وخلي لك سانديكا، خلي لي صوروه شغل هتلر يا صاحبي، صوروه شغل هتلر. نجبد التصويره تاعو. الور يعني لا فوتو ديالو صوروه شغل هتلر. دونك الشعب تاعو، الشعب تاعك كيصورك هتلر سي كراف، يمثلك بهتلر يا صاحبي. شوفوا نوري لكم باغ اكزومبل باش تشوفوا. شوفوا يا الخاوة، صوروه شغل هتلر. السيد عطاوه بكف، السيد عطاوه بكف في الزنقة، سيتويان فرونسي في 3 مع لي جيلي جون، خسر المالي، خرج منه يديه فوق راسو، ليكونومي فرونسيز مدهوره. دانييرمون مع لي ستازوني ومع الاسترالي عيط لومباسادور تاعو، حشاوها له لونجلتير الاسترالي ولي ستازوني، نحاولوا كونطرا تاع 60 مليار دو دولار. تبعوا مليح نوري لكم. Chouf, la France rappelle des ambassadeurs aux États-Unis et en Australie, montre la force de la crise, déclare Le Drian. C'est une crise, tu vois. L'appel par la France et ses ambassadeurs aux États-Unis et en Australie est un acte politique lourd qui montre la force de la crise, a déclaré samedi le ministre des Affaires étrangères Jean-Yves Le Drian. Cette mesure est intervenue après l'annulation par Canberra du contrat de fourniture de sous-marins français au profit d'un partenaire stratégique avec Washington, partenariat stratégique avec Washington et Londres. Une décision qui a provoqué la rupture et la fureur de Paris. La stupeur. Donc, un grand contrat. C'est-à-dire qu'il compte président de la République فرونسيز وتخسر ان كونطرا كيما هذا، تسمى يرموا عليك الزبل هكذا، تربح يعكسوك وجا كونطرا داوهولك الماريكان درع قوه، تسمى انت ما تسوى والو. كيجي يقول لك ليطا الجيريان اي فابل الا افيبلي لو حراك. وكاين اللي يقول لك مثلا باللي راهم يديروا هكذا فرنسا باسكو الجزائر عندها نظام هش، على بها يهضروا هكذايا. يقول لك مالا فرنسا كاع عندها ماشي غير نظام هش، كي يجي نحيلك كان كونطرا هكذا انترناسيونال درع قوه، دير انت ما تسوى والو. دونك حنا ماناش نقولوا اوني اون بويسونس مونديال نوكليير وكذا، حنا نقولوا اوني اون بويسونس ريجيونال. هو راه معاهم فلوطون، تسمى صحابو داروا عليه، رماو عليه الماء، وهذه سي تري كراف. ستادير من لا فريستراسيون هذيك حاب يدير ان دوزيام موندا. دونك وهذه ما يديهش الخطره هذه، ما يديهش الموندا هذا، وخسروا ديجا خسروا. دونك تلاح لالجيري وما فاقش واش دار باش يدي ليليكتورا وخسر ليليكتورا. صدي علاش؟ باسكو لا ريبونس تاع الجيريا راه ايتي كاتيغوريك. حنا كاع عيطنا لومباسادور ديالنا هيا تربح وقطع الاجواء. هذا سي ان اكت واعر، tu vois, c'est pas n'importe quel acte. هما لي فرونسي يقول لك حنا قطعنا، عيطنا لي زومباسادور، سي ان اكت دور باسكو لا كريس صحيحه. يقول لك باغ اكزومبل يجوا راشات مثلا، نشوفوا واش يكتبوا عندهم، وبيان سور الناس تعاود موراهم، سي نورمال، بابا غايو كيما يقولوا بلا ما يفكروا. تبعوا مليح، شوفوا واش يقول رشاد هنايا.
هاوليك يقول لك أفضل رد على التطاول على الجزائر وشعبها هو مواجهة النظام العسكري في الجزائر التي أذلنا وجهلنا وجوعنا وأعطشنا، وإقامة الدولة المدنية. هذه سي لا فيزيون تاع رشاد. ما يقول لك لازم نطيحوا الدولة هذه العسكرية باش تسمى فرنسا ما تزيدش تدلنا. بصح فرنسا دلت روحها، فرنسا مدلولة ديجا. دوك نوريها لكم. دونك سور تو لي بوان لا ليبي مثلا، لا ليبي كانا، لا ليبي ما خليناش يدخل ليبيا. الباب اللي جاي يدخل منها ما قدرش، الباب اللي جاي يدخل منها ما قدرش. جاي يدخل من الباب تاع حفتر، لقى الروس تما واقفين وكذا، ما كاش كيفاش يمبوزي روحو هو كونفورس. فهمت؟ جاي يدخل من جهه الاخرى صاب الترك. حنا واش درنا؟ ساندنا تركيا. قال معليش روح تركيا، يا با بروبليم. ما صحابنا الروس راه ما حفتر، حنا وقفتوك غير باش نغلقوا لك الباب ليك نتايا، باش نجو كونطرا عليك، باش انت اللي ريبت ليبيا واللي هدمت ليبيا نو فرونتير ما يصح لك والو منها. غادي ليبيا خرجنا يديه فوق راسو، مالي خرج يديه فوق راسو، مع الامريكان ولا الانجليز والاسترالي خرج يديه فوق راسو. ستادير ما عنده بلو ريان في بلادو. حشوه في هتلر يضربوه بالكب في الزنقه. واش بقى له من سمعه بريزيدون هذايا؟ بقات له حتى سمعه تاع رئيس. فهمتوا؟ هاد الناس هادو ما يجوا يحرشوا ويقول لكم راكم تشوفوا واش دار. ما دار والو، هدر لسان ما فيش عظم. يا با بروبليم. بصح لي روطومبي تاعها شنو هما؟ لي روطومبي تاعها صعب. ستادير صار ديكا عنده ديكا. شكون اللي يوريها لنا؟ يوروها لنا لي فرونسي، هما اللي يوروها لنا. لي فرونسي، لي بوليتيسيان فرونسي هما اللي تشوفهم واش يحضروا تعرف اسكو هو اللي هان فرنسا وهان روحو خسر، زاد خسر لابارتي ولا شكون. سي كوم سا اللي تعرف. كيما مثلا انور مالك يهضر في واحد الفيديو تاعو، دار كل ساعه يدير فيديو يقول لك تسمى علاش ما ردوش عليه الالجيري هكذا. كي داروا كي قال لهم باللي تبو خضره فوق عشاء والعسكر هو اللي يحكم فيه. تبعوا مليح تسمعوا واش يقول. الوغ شوفوا يا الخاوه، اسمعوا واش يقول. المرتزق تاع السعوديه بيان سور. ما كانش. الان يصف الشيء اللي قالوا الجزائريون، قالوا بانه تبون مزور جابوه العسكر، دولة مدنية ماشي عسكرية. كل هذه الاصطلاحات تصب في نفس الخانة اللي قالها ماكرون. ماكرون ما ردوش عليه. ليس الأمر نتكلم على خطأ أو صواب في المسألة بقدر ما نقول علاش ما رديتوش عليه. لماذا تجاهلتم هذا الأمر تماما؟ من المفروض دولة يقيم رئيس دولة أخرى نظامها السياسي، يصف رئيسه بأنه خضرة فوق طعام، بأنه غارق في نظام عسكري. هذا يا ريت المفروض ترد عليه، تقول لا، الجزائر راهي دولة ديمقراطية ورئيسها يملك القرار، بل ترد عليها عمليا. الآن كل العالم، كل المحللين، كل الجزائريين، نقول أغلبية الجزائريين الآن، الكثير جدا في أنحاء العالم، المحللين ومفكرين وسياسيين وبرلمانيين وحقوقيين في الجزائر، الكثير من الشعب الجزائري يؤمن إلى درجة اليقين أن الحاكم الفعلي هو سعيد شنقريح، رئيس أركان الجيش الوطني الشامل، وأنه يتصرف كرئيس دولة عندما يذهب مرتين معه إلى مقبرة. سمعتوا ديك التحليل السياسي، داك شغل عجوزه حكمت سارق وكيفاش يقولها، وعلاش ما ردوش عليه؟ حنا قطعنا الاجواء على الطائرات تاعو العسكريه اللي يروحوا يدوا اللوجيستيك ماشي لي بومبارديو، باسكو لي بومباردي ما نعرف جامي في لي باز تما هكذا. ما يجيش فرنسا لي 4000 كيلومتر بومباردي عاود يروح. بعدين نديروا فيديو وحده هذه، شوفوا شكون اللي عفسها الاخر في المالي، اسكو هما اللي يخدمونا ولا حنا خدمنا. ما قدرت لكم على فيديو بصح نعاود لكم جديده شواهد جدد. هادو اللي ساندوا اللي يقول لك في مالي يساندوا الارهابيين، كاع ارهابيين كتبتها لكم ابليس بي من زيرو تروح هكذايا. تعرفوني كيكون نجيب لكم دليل، نجيب لكم الادله، غير ما تخافوش. دونك هو راه يقول لك علاش ما ريبونداوش عليه، يعني كيفاش ما جاوبوش عليه، كيفاش ما جاوبوش عليه، كيفاش ما جاوبوش عليه. هذا جاوبوا عليه، كيفاش ما جاوبوش عليه.
دخلوا الاجواء ورابي لومباسادور. حنا المهم في هذه القضيه كما قلت لكم لازم نشوفوا شكون هما لي بوليتيسيان اللي يهضروا فرنسا، واش يقولوا لي بوليتيسيان. اسكو الجيري هي اللي هانت فرنسا ولا فرنسا هي اللي هانت الجيري؟ هذه لا كيستيون كي فو سبوزي. بون هادو باينين، هادو كيما نور مالك رشاد، هادو والله وجي رسول الله صلى الله عليه واله وسلم يحكم البلاد وكل والو، فهمتوا؟ هادو سما تغنانت، هادو ما يحوسوا كيفاش يحرشوا الغاش برك باش ينوضوه باش يصطدم مع الدوله والجيش. هذا هو اللي تاعهم، هذا هو اللي تاعهم. هاك مع المروك واقفين ضد الجيري، مع فرنسا واقفين ضد الجيري. زعما يقول لك ايه ماكرون هضر على التاريخ وسبنا هكذا، هما لا هما ماشي باسكو هما حابين يقولوا للشعب شوفوا الدوله لازم نطيحوها باسكو هي هكذا وهكذا وراهم يهينونا. لا شوف نوري لكم عاش نقول لكم كل يوم السنه لي ريزولطا، اسمع واش يصرا واش ما يصراش، كيل سون لي كيما يقول لك لي كونسيكونس تاع الهضره ديالو بارابور ليه هو، ماشي لينا حنا. يقول حنا عساكم ما تكرهوناش يكونوا خير لكم. كي تدخل فرنسا دون كيما يقول لك في هماج بيناتهم، هذاك هو الصح. وريت لكم باللي هو اللي ما ينظمهاش، خاصر في سوريا. سوريا حنا واقفين مع بشار الاسد لحدينا اليوم، تما خسر سورتو لي طابلو، خاسر هكذايا. شوف واش تقول اليوم نتقت مارين لوبان، واش تقول على الجزائر، وكيفاش حنا اهلنا فرنسا. وهذه سي مارين لوبان تاع راسومبلومون ناسيونال فور ناسيونال اونسيان، باباها اسمه جون ماري لوبان هكذايا، تورسيونال تاع لي زالجيريان في الجيري. شوف هي واش تقول بارابور واش دارت لالجيري كي غلقت السما ديالها وكيحبسوا لهم كيعيطوا لومباسادور. ماشي نورمال المرتزق تاع السعوديه يترينا مع المينيستر تاع لينفورماسيون تاع السعوديه يقول له واش تقول لا ولا زيقوط معتبر الامه القاعده مخبي في لندن، هذه عندها بارتي بوليتيك صحيح في فرنسا وسي بوسيبل هي تديها هكذايا مليح، باسكو كانت ديها تنوض كار سيفيل في فرنسا شحال بيان يا حنا نضحكوا عليهم نقولوا هذا هو النظام تصرا كار سيفيل. كانت ديها مارين لوبان ماذا بيا ديها، انا نعاودها لكم خلي ديها تنوض كار سيفيل، تحب تخرج من لوروب من لوطون تخلط عليها ليميغراسيون، تعرف تخلط فرنسا طيح فرنسا لا فان تاع لا فرنسا. فهمتوا كيفاش؟ علاش نقول لكم انا مليحه لو كان طلع هذيك بريزيدونس ديك السلام دروات تدخلوا كونفلي مع كاع لوروب. فهمتوا كيفاش؟ مليحه هكذاك فرنسا تسقط ضربه واحده. تبعوا مليح نقول لكم، شوفوا واش تهدر. S'est habitué à la faiblesse des dirigeants français, au premier rang desquels M. Macron. L'Algérie qui s'est habituée à la faiblesse des dirigeants français, au premier... L'Algérie qui s'est habituée à la faiblesse des dirigeants français. Des dirigeants français, gars. هذه مارين لوبان تقول لك les dirigeants français sont faibles devant l'Algérie. تسمى ماشي نورمال كاو يهضر، ما واش يهضر لا فابلاس، تسمى هما اللي فاب ماشي حنايا. تبعوا مليح نوري لكم انا والله غير شوفوا مليح نعاودوها شابه هذه. L'Algérie qui s'est habituée à la faiblesse des dirigeants français, au premier rang desquels M. Macron a rappelé son ambassadeur et refuse désormais le survol de nos avions engagés au Mali dans la lutte, je le rappelle, contre l'islamisme. Cette dernière décision, grave pour la sécurité de nos pays respectifs et de l'Afrique. Grave pour la sécurité de nos pays respectifs, يعني grave على الجيري وعلى la France et de l'Afrique. علاش هضرت على l'Afrique؟ تكون فهمكم علاش هضرت على l'Afrique. N'est pas acceptable et la France doit absolument s'exprimer à ce propos. Face à un pouvoir algérien qui croit que la France est un débiteur éternel, un partenaire que l'on peut tenser à longueur de temps, notre pays doit tenir un langage très clair et très ferme. Emmanuel Macron, qui est décidément le président de tout et de son contraire, après avoir glorifié le régime algérien et pris le parti d'accabler la France par une injuste et inadmissible repentance, a pris sous la pression du calendrier électoral la décision de réduire les visas accordés à l'Algérie. Cette mesure n'avait que trop tardé et elle est bien insuffisante quand on connaît l'ampleur de l'immigration algérienne et les problèmes graves de communautarisme qu'elle entraîne chez nous. D'abord, il n'y a aucune raison pour que l'Algérie, dont la population est dans sa quasi-intégralité née après l'indépendance, bénéficie encore des énormes facilités d'octroi de visa, comme le prévoit l'accord bilatéral de 1968.
Il y a d'autant moins de raisons d'admettre ces octrois que de son côté, l'Algérie refuse d'accepter le rapatriement de ses ressortissants illégaux, délinquants ou simplement reconduits à la frontière au titre d'une OQTF, une obligation de quitter le territoire français. Écoutez bien, aujourd'hui, le taux de réponse des autorités algériennes aux demandes de la France est de 0,2%. Les accords permettant les facilités de visa doivent donc être abrogés. Les visas avec l'Algérie ne doivent plus être accordés tant que l'Algérie ne rapatrie pas chez elle ses ressortissants indésirables chez nous. C'est à la France de définir qui rentre chez elle et qui doit en sortir. Si ces arguments ne devaient pas suffire, je propose que la France remette en cause les autorisations de transfert d'argent que les ressortissants algériens envoient chaque année, 1,5 milliard tout de même, vers l'Algérie et qui ne participent donc pas à l'économie française. Élu présidente de la République, croyez-moi, chers compatriotes français, je saurais faire respecter la France et ses intérêts, tant à l'extérieur qu'à l'intérieur. سمعتوا هي كلمة مهبولة وهذه سي لو فرون ناسيونال سي با نيمبورت كي ماشي مرتزقة تاع سعودية ولا تاع مؤتمر الأمة والقطر هذه قتلك لا فابلاس ديفون الجيري تسمعوا كوك الجيري من باطحة أمام فرنسا مازال تحكم فينا فرنسا كذا تحكم فيهم فرنسا هي دارتهم كي ماري لو بان تقول لك لا فابلاس دي ديريجون فرونسي ديفون الجيري باسكو على بالها ساركوزي حينه بالدوسيات اللي جابته مع عيشة قدافي هم يحكوا عليه عام حبس بالبلاصلي هادو بعثناهم من المالي 7 سنين ادخل تفضل جوز كلهبوا بيدو كاجاو الروس هكذا بلي اس ام بي سوسيتي ميليتير بريفي هذه وبعد كاع ناس فيديو وحدها كانوا انتم في هذا السوجي كامل اليوم قلت لك شغل مقدمه على كاع لو سوجي ان شاء الله هكذا على الطائرات اللي جازوا على كلش دونك هذه تشوفوا هنا باللي سي اون كونديدات على بريزيدونس فرونسيز اللي راهي في لا كورس الكتورال مع ايمانويل ماكرون تشوفوا بلي الجيري ولات في لي زيليكسيون فرونسيز حاجه ثقيله الجيري ثقيله هو سبنا منا وهي جات قالت له لازمك تكون فان طيحتها بينا كيفاش يقطعوا لها يعيطوا لومباسادور تاعهم ويقطعوا لنا لو سيال هذه صارت لافريك باسكو حنا درنا ان جيست الخونه هكذايا الجزائريين خاطش كاين تعرفوهم شكون الخونه والحركه الجدد اللي صفقوا الماكرون اللي قال لكم الحراك الى افيبلي لو بوفوار انا نقول لكم مارين لو بان كانت تقول لك الجيريا لا افيبلي لو بوفوار اون فرنسا اون بروفيت دو لا فابلاس تاعهم 1 مليار 500 ميل اورو يدخلوا فرنسا للجزائر سي كيك شوز عطاتك ان شيفر تسمى على بالها واش كاين سي ان شيفر قال لك يسحبوا يحسبوا فرنسا دي بيتر يجوا غير يدو برك ما هذه تعرف واش راهي تهضر ماشي نورمالك ولا زيطوط ولا مرضين السلام عليكم الجمعه 136 راح تلعب على روحك ولا تجي واحد كرام يقول لك انا ما هضرتوش يا اخي انتوما لا حنا بالعقل دوسمون جونتيمون شبيك تاكل كوتي راه الجواب فقد الصواب دونك هنا توري لكم باللي راهم كما يقول لك في غرقه راهم في غرقه وتنمو راهو في الغرقه دار الغلطه هذه هي حكمتهم اليد اللي توجع كيفاش الجيري ينحيو لومباساد ديالهم يخلقوا عليك سيال وسي با بون دون لانتيري تاعنا في لافريك باسكو على بالها بلي هاد لو جيست هدايا اللي درناه حنا الجيري شكون اللي صفق علينا كاين هاد الناس حنا نقول لك نحن مع المستضعفين حنا نمشوا مع المستضعفين زيطوط وهذوك انور مالك وكاع ما يشبه كاع دوك تعرفوهم هذيك الراكاي هذيك كامل تقول لك حنا رانا مع المستضعفين وكذا وفرنسا مستعمر وحنا مع الناس اللي ضد فرنسا وكذا بصح شكون هو اللي مع لي فري مستضعف نيفو واحد اخر تسمى نيفو انترناسيونال دوله في دوله ماشي منظمات ارهابيه تهضر المرسونير تاع الامريكان وتاع الانجليز وتاع لوطون يخلصوهم ويعطوهم السلاح ويبعثوهم يقتلوا شعبهم باش يكسروا الدول تاعهم كيما داروا هذوك هما اللي يقول لك حنا رانا مع المستضعفين وما ريبوا كاع البلدان بالدراهم تاع السعوديه والخليج والسلاح نتاع الاوروب شفتوها يا اخي تاع القطر يقول لك امريكان بعد السعوديه تخلص درك تجوز وحنا ندفعوا ونافون توت ويقول لك حنا مع المستضعفين حنا بلو جيست هذا كيفاش تعرف باللي لو جيست هذا اللي يقول لك ما ريبونداوش عليه الجيري ما داروا والو كيفاش ما داروا والو
حنا on a donné l'exemple كاع لافريك. افريقيا اليوم لافريك اليوم كيما لو مالي الى سوتني لالجيري وعيط للامباسادور تاع فرنسا في المالي في باماكو فطناهم باسكو لافريك سي تري امبورطون لينا حنايا سيرتو كو هاد لي دانيير زاني هادوما مع كيما بوتفليقه وكذا اون بيردو كاع لو كوش في لافريك هكذايا. دينا لو كونطرا تاع النيجير مع النيجيريا تاع البايب لاين يدوز على الجيري حتى لوروب، هادي سي امبورطون غير كيما تسينيا. اوكي هادي وحده. ثانيا المخزن هذاك لهيك المروك جاب اسرائيل قال لك شما نديرو حبوا يدخلوا في اليونيون افريكان، دونك حنا كونط عليهم باش ما يدخلوش في اليونيون افريكان. دونك لو جيست هذا اللي درناه سي تو لي بي افريكان اللي يقول لك اوبلا الجيري فحوله غلقوا عليهم الاجواء كيما غلقوا على المروك كيما غلقوا على فرنسا، كيما عيطوا لومباسادور تاعهم في المروك كيما عيطوا لومباسادور تاع فرنسا. بون سي با لا ميم شوز باسكو المروك خرده ما نديرو بهم والو، هذاك غلق. فرنسا نقدروا نعاودوا نرجعوه بيان سور يرجع باسكو علاش عندك بوكو دانتيري تماتيك سورتو لي زالجيريان اللي عايشين تما واحد 4 مليون ولا اكثر بلي زيميغري بلي زايدين بلي كذا منا تو بو با تقطع معاهم المعانقات تو فا بيناليزي لي زالجيريان. المروك ما كان والو، المروك كان غير ما كاش حاجه كبيره، ما عندناش حاجه كبيره معاهم المروك، خرد رمي عليك ما عندك ما دير به بوليتيك لي زانتيري. بصح شغل اللي عطينا بسكلا تحار واحد لومباسادور تيوا تسقم روحو ماكرون ومازال ما ولاش بور لانستون. اوكي دونك الناس اللي يقول لك كيما هذاك اسمو اليماني هذاك اللي قال لك يتقونفلاو على المروك يتقونفلاو عليهم كاع حنايا هاي لا بروف هكذايا. هاد ليستوار نتاع لا روسي كان في المالي وجعتهم كامل باسكو لا روسي تستالي تماتيك سي نوزالي ولا روسي كما يقولوا سي اون بويسونس وهاد ليستوار نتاع لا روسي ما بداتش غير كيما مع ليستوار تاع فاغنر هذيك لا سوسيتي ميليتير بريفي. هاد ليستوار بدات نهار داروا الكونغري في سوتشي تاع لافريك ودرت لكم عليها فيديو قلت لكم تبعوا مليح. لي زافريكان راهو كاع يتريناو في موسكو باش يحاوزوا الامبرياليه هذه نتاع واسمو الامبرياليه هذه اوكسيدونتال، وعندهم معهم بوكو د حسابات لافريك واش بك الاستعمار قتلوا لهم دي غرون اوبوزون كيما باتريس لومومبا، كيما قتلوا لهم واسمو كان سارويوا في نيجيريا لا كومباني شال كي كان ينحوا التراب نتاع لي زوتوكتون تما باش يديروا البترول مي قتلوا كان سارويوا ستاني كريفان قتلوه خنقوه كاع اللي قال لي يديروا اسرائيل معاهم سكيفي لافريك بور نو سي امبورطون. هاد لو جيست هدايا تاع اسمه لو ريزولتا نتاع الحضره نتاع ماكرون هادي بلوس تغرق الاجواء نتاع الجزائر وتعيط لومباسادور سا دوني كيما يقول لك بوا الجيري في لافريك سا بو بوكو نو زيدي ستادير باش نعاودو نريكوبريو لونيون افريكان ونحو اسرائيل من تماتيك هكذا. سورتو هذوك لي بيي كي نون با ريكونو الصحراء الغربيه كيفاش ستادير يعاودوا يولوا للخط باسكو حنا نولوا ليدر باش افيك ان جيست يقول لك بويسون. هذا ماشي انا اللي راني نقولها، صافي نوري لكم واحد المراه جاي من الكوت ديفوار هي في هذاك المؤتمر سوتشي واش هضرت على الافريك وعلى الاستعمار الفرنسي. سي تري امبورطون تسمعوا واش صرا كيما يقول لك لا جيوبوليتيك كيفاش تنقلبت. وحنا نو سوم اون بلان دودون باسكو نو سوم لا بويسونس ريجيونال اي كيما يقول لك لو ليدر هيستوريك دي موفمون انديبوندونتيست افريكان. Et c'est là qu'on reprend notre place. وكما قالها اليوم العمامرة صافي نو سون فيير دافوار حنا اكسيليري هذوك لي زانديبوندونس تاع لي بيي افريكان. دو كيفاش il y a eu من بعد ان بتي رالونتيسمون باسكو لا بوليتيك تقلبت والدنيا ولي وهذه مي لا اون فا ريبروند كيما يقولوا افيك نو بارتنير افريكان وحنا نكونوا لا لوكوموتيف ديالهم افيك دي بويسونس كيما لا شين وكيما لا روسي. كيما لا شين حنا اللي درناها دخلناها في لونو en convainquant les pays africains باش يفوتيو على la Chine à l'époque parce qu'il fallait des votes في l'Assemblée nationale des Nations Unies باش يacceptيو la Chine comme étant un état reconnu في l'ONU يكون عنده un siège. Donc ce qui fait l'Algérie elle a convaincu les pays africains في l'Union africaine باش يفوتاو على la Chine et c'est كيما يقول لك c'est quelque chose que la Chine
ne remerciera jamais assez كيما حنا عاونا في لا غير d'aنديبوندونس تاعنا كي ريسيفا كريم بالقاسم الله يرحمه كي ريسيفا فرحات عباس الله يرحمه الغوفرنمون بروفيزوار وقفوا معنا كيما لا روسي دونك il y a un bloc qui va se construire c'est-à-dire qui va se construire en Afrique كاين لو بلوك هذاك كي سي كونستروي كيما تقول لك البريكس باغ اكزومبل البرازيل مع الروس مع لاشين هذا كاع لو بريكس كاين لي زاكور دو شانغاي دونك دون شاك كونتينون يفو يكون يقول لك ان لوبي صحيح ستادير اون اورغانيزاسيون فهمتي كيفاش حنا نو سوم لي نو فا ديفونير لي ليدر نتاع هاد لورغانيزاسيون هاديه اوكي دونك هاد المراه هاديه واسمها ناتالي يامبا نوريها لكم اوكي ناتالي يامب شوفوا مليح باش تعرفوا وعلاش نوري لكم هاد المراه هاديه يفوت تشوفوها تسمعوها très intéressant c'est elle qui a lancé le programme هدايا تاع la réunification de la libération de l'Afrique تاع الصح من les multinationales l'esclavage يمحينكم فهمتوا كيفاش باسكو دوك حنا الجيري histoire قديمه وحاضره ومستقبل تبعوا مليح Afrique pour m'avoir permis de venir exprimer mon point de vue, celui de mon parti et celui du professeur Mamadou Koulibaly, candidat à l'élection présidentielle de 2020 en Côte d'Ivoire, sur la souveraineté, sur les valeurs africaines, sur les urgences de développement en Afrique et le rôle que la Russie peut y jouer. Parler d'identité africaine est une chose aisée, car l'identité et les valeurs des Africains ne sont pas différentes de celles du reste de l'humanité. Nous avons les mêmes sentiments de solidarité, de compassion et les mêmes aspirations à la liberté, à la dignité, à la justice et à la propriété. Pourtant, force est de constater que après l'esclavage, après la colonisation, après les pseudo-indépendances, on ne nous a reconnu que le droit d'être libre, mais seulement au sein de l'enclos français. L'Afrique francophone est encore aujourd'hui, en octobre 2019, sous le contrôle de la France. Cela remonte à 1984, lorsque les puissances coloniales se sont réunies à Berlin pour se partager l'Afrique, sans que les Africains aient leur mot à dire. L'Allemagne, l'Espagne, l'Angleterre, le Portugal ont compris depuis lors qu'il fallait sortir du schéma de la conférence de Berlin et redéfinir les contours d'une nouvelle coopération avec les pays africains. Pas la France, qui avance sans bouger, en portant des masques et qui considère toujours le continent africain comme sa propriété. Les peuples d'Afrique, et particulièrement la jeunesse, revendiquent pourtant avec de plus en plus de vigueur leur besoin de démocratie, leur droit à l'autodétermination, le droit de décider avec qui ils veulent commercer, avec quoi ils veulent payer ce commerce, sans qu'on les place sous la tutelle d'une ex-puissance coloniale qui se présente toujours sur la scène mondiale comme notre porte-parole et notre avocat. Nous voulons sortir du franc CFA, que Paris, avec la complicité de ses laquais africains, veut pérenniser sous l'appellation ECO, et qui ne permet aucune industrialisation de l'Afrique francophone. La conquête de notre souveraineté monétaire est capitale, car la seule stabilité que le franc CFA garantit aux pays qui l'utilisent sont la mauvaise gouvernance, la pauvreté et la corruption. Nous voulons le démantèlement des bases militaires françaises, qui, sous le couvert d'accords de défense bidons, ne servent qu'à permettre le pillage de nos ressources, l'entretien de rébellions, l'entraînement de terroristes et le maintien de dictateurs à la tête de nos États. Nous refusons que la France continue d'usurper la voix de l'Afrique à l'ONU, qu'elle soit à la base de quasiment toutes les résolutions concernant
le continent. Les pays d'Asie ont appris à commercer avec les investissements directs étrangers, alors que nous, on nous saoule avec l'aide publique au développement. Résultat, aujourd'hui, eux, ils sont BRICS et émergents, et nous, nous sommes des mendiants qui sommes très fiers d'être qualifiés de pays pauvres très endettés. Cela doit changer, cela va changer, et la Russie a un rôle à jouer dans cette évolution. Mais nous ne venons pas en Russie pour y chercher de nouveaux maîtres qu'on substituera aux anciens. Nous y venons pour trouver des partenaires, pour faire du business gagnant-gagnant pour la Russie comme pour les pays africains concernés. L'Afrique regorge de potentialités. Mes prédécesseurs l'ont déjà dit, il y a une population qui grandit, dont 60% à moins de 30 ans, une position géostratégique, d'immenses ressources minières, naturelles, agricoles et surtout humaines. Sur le plan militaire, la présence de la Russie, qui n'y a pas de tradition coloniale, peut permettre de rééquilibrer les choses dans les pays francophones. Et je crois que l'exemple centrafricain dont Madame la ministre de la Défense pourrait mieux nous entretenir est l'un des plus parlants. En Côte d'Ivoire, nous avons par exemple un énorme besoin de formation militaire et de restructuration de l'armée. Sur le plan économique, la promesse de Sochi doit être celle de la rupture avec le huis clos actuel appauvrissant où la France semble avoir verrouillé les domaines de l'eau, de l'électricité, des routes, des ponts, des ports, par des monopoles protégés par les gouvernements respectifs ou par des passations de marché de gré à gré sans appel d'offres, pour que nous puissions enfin nous diriger vers une ouverture de l'économie à tous, notamment aux industries et entreprises russes, dans les secteurs agricoles, miniers, énergétiques, de la transformation industrielle, de l'éducation, de la formation, il y en a plein. Le littoral ivoirien, par exemple, qui alterne les lagunes, les fleuves et la mer, est long de 570 km et regorge d'un potentiel encore inexploité ou sous-exploité dans le transport maritime et lagunaire, dans le désensablement des embouchures de fleuves qui peuvent devenir navigables, dans l'hôtellerie, le tourisme, l'habitat de luxe, le transport lagunaire entre les villes du littoral, compte tenu de l'état désastreux de nos routes. Enfin, sur le plan politique et diplomatique, le monde et la Russie doivent cesser de nous voir à travers les lunettes déformantes du storytelling méprisant, mensonger et négationniste de la France, qui nous assujettit. L'Afrique n'a pas besoin de tuteurs à l'ONU, l'Afrique n'a pas non plus besoin de nouveaux propriétaires, mais la Russie y a sa place comme un partenaire dans une logique de Commonwealth, d'enrichissement partagé, de collaboration vivifiante et innovante entre les secteurs privés respectifs. Le monde bouge, les lignes évoluent. L'année prochaine, 2020, est celle d'élections présidentielles au Togo, au Burkina Faso, au Niger, en Centrafrique, en Guinée et en Côte d'Ivoire, pour ne parler que de l'Afrique francophone. Espérons que celles-ci verront l'arrivée au pouvoir de dirigeants réellement choisis par les peuples, qui privilégieront enfin l'ouverture sur le monde et de nouvelles et innovantes opportunités d'affaires à l'asservissement bête et stupide aux colons d'hier et d'aujourd'hui. Je vous remercie. Спасибо. Я хочу отдельно отметить, поскольку в зале... سمعتوا الديسكور تاع الفيتور تاع لافريك هادي شتي سويس كاميرون السويس عايشه في الكوت ديفوار هكذايا عندها البارتي بوليتيك ليدر الكونسيير تاع كوليبالي هادي الكاميرون كوت ديفوار سي فرونسي مالي علاش وريتها لكم هادي تهضر هكذايا اللي كونت لا فرونسي الكونغرس فرونسي كي قالت لكم ماري لو بان سي ان دونجي بور لافريك هادي اللي قطع لنا لو سيال ويعيط للامباسادور تاعو علاش بوركوا باسكو هادي شوفوا واش كتبت اليوم كتبت دي خطره هاد الايامات على الجيري شوف يا سي انور مالك ويا سي زيطوط ورشاد شوفوا واش كتبت
كونت تويتر تاعها شوفوا نكبرها باش تشوفوها مليح. علاش مارين لو بان ماتت؟ قالت لهم l'Algérie rappelle son ambassadeur en France et interdit aux avions militaires français de survoler son territoire, au chef d'État francophone subsaharien. Voilà comment réagit un État qui se respecte et impose le respect. Ce n'est pas tous les mépris qu'on avale en silence. Chauffe, ya Oulidi. Tu vois? Chauffe, yani, Hadi, elle est indépendantiste africaine. Voilà un État qui se respecte. ويجو قرلو كيما هادو يقول لك اهلنا ولا ما تجاوبوش. اعطينا ليكزومبل لي بي افريكان. دوك لي بي افريكان شافوا كيفاش هدموا القذافي، كيفاش هدموا سوريا، بصح اليوم شافوا كيفاش الجزائر قالوا ما يخلص المعاونه في مالي تربح، ميسيون تاعك خلصت، نقيت لنا الحاله، خسرت يديك فوق راسك، واحد تخرج من لافريك ما تزيدش تعاود تولي راهو جاي الروس بارتنير ديالنا ونحكموا لافريك. اوني توبليجي يا الخوال الارجيليا توبليجي دو غروندير و دو مورير، يا نكبروا يا نموتوا، بصح نكبروا انتيليجامون. فهمتوا؟ كي تولي تمد لي هادو هما المستضعفين في الارض لي زافريكان. هذاك يجي يقول لك رشاد زيطوط يقول لك شوفوا كيفاش يعاونوا فرنسا باش تستعمر لافريك. لي زافريكان يدوا ليكزومبل بينا اليوم، يقول لك شوف الالجيري. وكي جاو المالي سي البريزيدون تاع المالي هو اللي قال لهم رواحوا. فهمت؟ ماشي الالجيري اللي قال لهم، سي البريزيدون تاع المالي اللي كتب. هذه في فيديو بروشان ان شاء الله نوريها لكم اليوم باش ما نطولوش، نعطيكم برك. شفتوا هاد الريفوليسيون واش تهدر؟ قالت فوالا نيتا كي سو ريسبكت. يجي انور مالك علاش ما تجاوبوش؟ قال لكم باللي كدا. شوف جو بايدن واش قال على بوتين. اسمعوا مليح، شوفوا نوري لكم. جو بايدن واش قال على بوتين؟ ما رجعوش نورمال، عاود تلاقى به شهر من بعد. خلي دبلوماسيه. شوف هو اللي قاعد كي الحمار بوتين اسمه بايدن. شوف بايدن traite Poutine de tueur et dit qu'il en paiera le prix. قالوا انت قتال. Le président américain a provoqué l'indignation du cercle proche du président russe. Joe Biden a dit penser que son homologue russe Vladimir Poutine était un tueur et a promis qu'il en paierait le prix, provoquant immédiatement l'indignation de Moscou. Est-ce que Moscou a droit l'ambassadeur تاعهم؟ Non. ما يدولوش. نورمال تاكل كان داير بات بروبليم. شهر من بعد تلاقى معاه في لاسويس. سياسه. كي ضرب اردوغان الطياره تاع الروس واش داروا؟ غرقوا مع المعانقات. نو اروح تاكل في يدي درك راني حاكمك. هي السياسه كيما دار هذا، هدر طق عطيناه بلاخر صباح في الغمايه. اش قالك مارين لو بان لافريك راح ينوضوا لهم كاع لافريك. فهمتوني؟ توبليجي دي ليدر نكبروا ولا نموتوا. بعد جزاز هذا شفتوا واش قالت المراه هذيا؟ قالت لك وي هاو نيتا كي سو ريسبكت. المستضعفين يعرفوا باللي الجزائر سو ريسبكت كوميتا. قول انت الحين راك ضعف الدوله ولا الدوله ضعيفه واللي يحكم فيها العسكر ولا تبون، اهدر على روحك. لي في المروك ديسباراو هاد الايام هادلاش تخباو كاع. يا قال كاين هضره بين الجزائر على بالهم بلي حنايا فرنسا ما توقفش معانا، ماشي كيما هما. قالوا سيتي بروستيتي اللي ما نحبوها، الميتراس اللي ما نحبوهاش اوبليجي نرقدو معاها نحاميو عليها. شي كيف حنايا. مالوروزمون الحركه هذوك تاعنا اللي حابين يديروا الهول في الجزائر مع ريفوليسيون قلبوا الاخر بداو ما عندهم 30 سنه ما داروا والو بالسلاح وبلا سلاح. يجوا يسبوا الدوله ويسبوا الجيش ويفرحوا كي فرنسا دير هكذا، يوقفوا كاع مع فرنسا ومع المروك. والو حنا الجزائر كي تقول لك وحده كيما هذه خذوا ليكزومبل. قالت لي زيت افريكان خذوا ليكزومبل على الجيري. حتى المالي عيط لومباسادور تاعو تاع فرنسا باسكو دخل روحو واسمو ماكرون في الانترفونسيون تاع لا روسي في المالي. الوغ زعما شغل قالوا حنا قالنا نعيطوا لومباسادور ديالك.
نشوفوا هذه En battant le pas à l'Algérie, le Mali convoque l'ambassadeur de France à Bamako. Dans un communiqué rendu public ce mardi, dont l'Algérie 54 détient une copie, le ministère malien des Affaires étrangères indique que le chef de la diplomatie malienne et de coopération internationale, Abdoulaye Diop, a convoqué l'ambassadeur de France à Bamako pour lui signifier la protestation de son pays à l'égard des déclarations inadmissibles, inamicales et désobligeantes des présidents français Emmanuel Macron. شوف قلنا لهم كاع الكوراج تخافوش يا الخوات بالتحيه دخل الفطار نوضوا لكم كاع لافريك حبيتو تجيبوا اسرائيل حبيتو المشاكل تجيبوا مشاكل تاعنا لي زافريكا واش بيك نوضوا لكم كاع لافريك هادي اللي مخايفين منها هما على بالي قالت لهم مريم بابا شوفوا زيد نوري لكم في لاباج تاعها فيسبوك واش تكتب هي على فرنسا عطالي يوم بهديه شوف واش كتبت شوف قال لك نكبروها باش تشوفوها هوبلا Les Français qui disent aux Maliens qu'ils ne doivent pas cohabiter avec les mercenaires de Wagner, alors qu'eux-mêmes sont sur place avec leurs mercenaires de la Légion étrangère et cohabitent en toute amitié avec les terroristes à Kidal depuis des années. Bon dimanche. شتو قالتم نتوما جايين بلي mercenaires نتاعكم la Légion étrangère وتجو تقولوا لي انايا تقولوا المالي علاش يجيبوا فاغنر سي با بوسيبل بعث لهم لي زيليكوبتر ماتوش بك راهم 200 بعث لهم لي زيليكوبتر الروس اوكي هاي ستادير الحاله يتبنى لا روسي فورني دي زارم دي زيليكوبتر au Mali. Cette annonce intervient au moment où la France multiplie ses mises en garde contre toute coopération malienne avec la société privée russe Wagner. ما قال لهم ما تدخلوش ودي راح عليكم تراوش بك انت. 4 hélicoptères de fabrication russe de type Kudamnale, le ministre de la Défense et des armes combattant les armées et des anciens combattants a annoncé que les armes de guerre et les munitions ont été offertes par la Fédération de Russie. Ce dont s'inscrit dans le cadre de la l'État malien. هذه نديروها في لا فيديو بروشين ان شاء الله. نديروها في لا فيديو الجاي ان شاء الله. ستادير باش تشوفوا يعني باللي هاد لا سيتياسيون اللي دارها ماكرون الناس يقول لك اهاننا وكذا او كونترير دارت عليهم. حنا عرفنا كيفاش نمانوفريو بالغلطه ديالو. هو غلط منا حنا هوبلا حكمناها اوفر الخو. اختار اخر عيط لومباسادور حصل الخو ناط ليه مان لو بان قالت له رخصك يا لا فابلاس تاع البوفوار فرونسي والكافي هذا كاع تاع اخوان المسلمين واش يعرفوا بالسياسه حيتهم كاهما يقيدوا فيهم دي مرسونار داروا تلفزيون الشرق ولا ما نعرف تلفزيون الحوار كامل هما التيلي هذوك المغاربيه وكذا وصعبوا محللين وكذا ولا الجيري او سبنا او غلبنا وكذا. حنا لافريك كاع ولات يشوف فينا شغل يعاود بدات الجيري سور لا سان يا وليدي ماما قلب الدنيا كاودوا شغل زربوط يا تحيا الجزائر ما تقدروناش لا نتوما هكذايا لا اللي يخلصوكم لا كيما يقولك لا لي باترون ديالكم لا لي مرسونير كيما نتوما امبوسيبل واش بك ما عندكمش عقيده مبيوعين كاع مبيوعين. شوف يتعداو علينا كامل يسبونا كامل وكذا وحنا ماشي ملاح مي صافا با نو واش بيك تنسخروا بينا ولا المروك حاشا النعمه ولا يهضر جاب اسرائيل قطعت مع المعاقد. المعاقد مع الصهيون ماشي معاك انت ما نسحبوكش من با تربح على روحك. جبت الصهيون خلصتها والسلام عليكم جبتهم لينا ما جابهم من حتى واحد اخر. خلصوا هشام عبود وهذاك واسمه وليد كبير عطوه ياكل ويشرب وخلوه يشعل عليكم. سليميون مو مروكيه با بروبليم. جبت تحريه دخل في الطار. شوف
انا درنا لهم شوف ديكا قد تسمى في لافريك مع لا روسي، فهمتوا كيفاش؟ والله ليبي حنا نسقدوه دوك تشوفوا. تصالي في المالي رانا قاعد تما، جيب شكون حبيتو من بعد نتايا. ولي سوسيتي ميليتير بريفي سي تري تري امبورطون في لي غار مودرن درك هذيك اللي نحكوا عليها كاع في فيديو سبيسيال، باسكو هاد السوجي هذا فيه بليزيور سوجي في سوجي ما نقدروش نجيو الاخرين تجيهم سهله، باسكو سهله باش تجي تقول واحد شوف بسبونا ما درنا والو، هادو ماشي ملاح وهادو لازم نطيحوهم، تري فاسيل اون فراز ما عندك ما تفهم تما، اطلق قرمي طيش برك هكذاك ما قالت كاتريام جينيراسيون سوفت باور. هذا هو ارواح لانفورماسيون مد هكذايا الفيك نيوز وكذا وتحليو وبالجا وانا قلت لكم بالجزم سما ما ندوزو الجيري هانت ورخيصه والغوفرنمون راح يطيح ويلي فاب. كيفاش الغوفرنمون تاع السي قطع المعانقات مع المروك ومع فرنسا؟ انت تحكي لي تقول لي انت عندك 3 سنين تاع الزنقه ما درت والو، راك مخبي في دارك في لندن وتعيط. هذا ما كاع لي فيديو ما تخرجش من دارك. والاخر مسكين ولا يدير شغل يحلم شغل عنده جزيره يدير زعما مع اللو لا ميوزيك زعما بعد يخرج والسلام عليكم شغل شان تلفزيون مسكين غاديه. حتى السعوديه واقيلا المواقع كيلعب على روحك يمشي حتى هي انت فرشان سي فيني خلاص غرق. او يدير يوتيوب مالك نور مالك هذاك زعما يبدا لي فيديو تاعو انت تقول تسمع هكذا تدخل هذه واقيلا سيانانيا يحلم منو كيف هذاك هشام عبود ينوم ساكن دي جورناليست اللي عمرهم ما كانوا جورناليست استعملوهم دي بويسونس هكذايا يعطوهم شي با هكذا يقولوا ما حامي عليا نتايا تمثل الجزائر باش يقولوا الجزائر راهي معانا سيتو. هذا ما كان باقي ما يسوى والو ما يعطوكم حتى حاجه. هذوك 30 سنه ما داروا والو. شوف في سوريا في ليبيا في الجزائر في اليمن في افغانستان وين راحوا ما داروا والو، وين راحوا خربوا الدنيا وقعدوا في لي صالون قاعدين في التلفزيون يشعلوا الغاشي وكذا وحرقوا كاع البلدان وخدموهم كاع عندهم كما يقول لك الباسي تاعهم نوار. اوكين بوليتيك اوكين فهم والو ريان دو تو. هاي علاش مارين لو بان قالك لافريك هم راح يلعب لنا بلافريك. هو دوك شو كاش يولي يحلل الشفاء واش راني نقول لكم دوك يولي يحلل باسكو الموندا تاعو هذا راح له. لو كان ما يجيش يطلب سماع وتشوفوا بلي عاود دير ريكوبيري لا وما حبيتش نقول هكذا وكذا راح فيني. فهمتوا يلي فيني تطلع الاخرى بريزيدونت راه كاع سيفي في فرنسا سي اونكور طري بيان كاع خليه تطلع تخلط عليهم تخليطه كبيره يا راهي تزاد ما شغل دامبر ما على بالهاش تصدر شغل طورون بعد تريح كيف كيما كاع اللي جازو قبلو بل كيلحق راه بيزون يقاتلوا devant la faiblesse des dirigeants français. وقتاش الجزائر تحكم فينا هذا فرون ناسيونال سي با نيمبورت كي ماشي نيمبورت كي هضرت ماشي مرتزق. حنا اللي هناهم ماشي هما اللي هانونا قدام العالم كاع قطاع الزيال ما كاش كوبيراسيون عيط لومباسادور واش بيك جبهة التحريرية تخلف في الدار. تهلاو في روحكم يا جماعة هدوء كالم سيرينيتي هكذايا تخمام ريفليكسيون بيان قبل نقول لك قيس قبل ما تغيس. فهمتوا جماعة؟ السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.